السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم مقطع سابواي قصير، لا تنسون ال like والاشتراك وال share وتفعيل زر جرس تنبيهات، وبس خلوكم ويا المقطع. فطبعا اني صار لي ساعتين اباوع اعلانات غير الايام، هسه قبل شوية ساعتين اباوع اعلانات، فوصلت للاخير وقام ما يطلع لي، فاني تعبت، يعني ظليت يعني فوق الربع ساعة افتح اعلانات ما يطلع. فهسه اخر فرصة طلع لي 5، سويت get 10، كيف تاني وصار 500 وحصلت، وتاني ما لحقت اصور لكم، بس واخيرا بعد عناء طويل دام لمدة اسبوع حصلنا U تاني، و yes، وبقالنا هذا ان شاء الله نحصله، ومو yes نسويها، وبس مع السلامة.